السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكون الامور ديالكم بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. مرحبا بكم فيديو جديد على القناة ديالي. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نديروا جولة في Monsieur Bricolage. حاولت هنا نصور لكم الطريق. هنا فتنا rond-point ديال ازبان، غادي لسيدي معروف. كتفوتوا سيدي معروف في طريق بوسكوره، كتلقاو Monsieur Bricolage وكيتيا وبريكوما. هاد الفيديو صورت لكم فيه شحال من حاجات وجا طويل بزاف، ما بغيتش نحطو طويل، نخليه طويل. حطيت لكم فيه غير les papiers peints و les revêtements muraux، كاينين عندهم زوينين. كل حاجة صورتها مع الثمن ديالها وحتى ديال الدراري الصغار. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم الفيديو كنتمنى تشجعوني باكبر عدد من اللايكات وتخليو لي des commentaires، واي حاجة بغيتوني نصورها لكم خليوها ليا في التعاليق. والناس اللي غادي يشوفوا القناة ديالي اول مرة ما تنساوش تشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. مرحبا بالناس اللي عاد التحقوا بالقناه، مرحبا بكم كاملين. غادي نخليكم مع الفيديو. كيف كتشاهدوا هنايا الفيديو راه فيه les papiers peints زوينين اللي ديروهم في les chambres ديال الوليدات ديالكم، كاينين ديال البنيات وديال الوليدات. هنا مازال كيحطوا في السلعه، باقي شحال من حاجة كيقادوها. المهم انايا مشيت قلت نصور لكم باش تاخذوا فكرة. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وفرجه ممتعه، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد، وشكرا على المتابعه.